سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركون نيشان علي بيتسد ببزلهم هو سلامكم بزح ترفي بللي أنكو عدوما أنا وشان علي بالسلام مزاهم كبرات حواتي لو ما عنتي حزلكم زمزاخو فيديو خاعة كم تلمود على تاو شرفي بزقلي معلقة ويكعا بحوالا كندينهو نزبل حبيرنا كرينا زقلي معلقة بتشازي خوانا بكفتنيا مدن تشربا ناقل البانكات كمون ناي إثيوبيا نقل بانكي كندينهو نزبل لو ما عنتي سنة عسر جشتا ويكعا جون عسران سلستان زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوهان باوند سترلينج كويت دينار يونايتد عرب أميريت درهم سعود عرب ريال عمان ريال جوردان بحرين تركي قبطي يمن وزتزبلك الرئينا سنة زانحيت نشان عليه حدش زخونكم سبسكرايب نبرد زخونكم كعاد لايك شر نقولكم نحط برتها تعني بتحت النايلة لايك شر نذكر ليك حاولوا بينا مسكنك هي كبرات حواتي بارك سزينا بالكم بمجمرين ريوني أمريكا دولاري خون حدني أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 200 سنة حد قرشن نتوي 5 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 10 سلسشن حد 250 يمزقله الدولار بنا يصحي بانكي 230 كلتن قرشن 65 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 10 سلسشن كلتا 265 قرشن يمزقله كبرات حواتي دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت لما عندكم بالطعم يوسخوا جايز 261 قرشين 3 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 10 شحنة حد 230 يمزقلو مالتيو كبرات حواتي أسئلنا نريو يورو يكون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 249 قرشين نتوي 8 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 10 14 280 يمزقلو يورو بنا وكاكن بانكي 253 قرشن 51 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 15 شحن 351 قرشن يمزقلو مالتيو يورو بنا إثيوبيا بلاك ماركت 285 قرشن نتوي 86 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 18 شحن 586 قرشن يمزقلو بزكاي لازي يورو 200 زي متاون تاي متحزن هنا منه أسئلنا نريو ناي سويس فرانك ويكعا سويسرلاند فرانك حد ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 256 قرشن 95 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 15 شحن 639 قرشن يمزقلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 263 قرشن نتوي 30 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 16 شحن 330 يمزقلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت 297 قرشن نتوي 15 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 715 قرشن يمزقلو مالتيو قصيلنا نريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 94 قرشن 25 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9 شحن 415 قرشن يمزقلو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 97 قرشن 3 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9 شحن 760 يمزقلو مالتيو كبرات حواتي كندا دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت 117 قرشن نتوي 4 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 117 قرشن نتوي 4 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 740 يمزقلو انجدي كم 110 سلستن جميرو نا 110 بزيحنيو مالتيو زي مال بتاع وسخارينا نيو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 83 قرشن نتوي 7 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8370 يمزقلو مالتيو أستراليا دولار بناي النات بانكي 86 قرشن نتوي 55 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8655 قرشن يمزقلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 104 قرشن نتوي 03 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 403 يمزقلو مالتيو كبرات حواتي أسئلنا نريو ناي تشاينا يوهان حد ناي تشاينا يوهان بنا إثيوبيا نقد بانكي
17 قرشن نتو 93 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان شحن 739 قرشن يمزلو تشاينا يوان بناي وغاقن بانكي 18 قرشن نتو 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان شحن 805 قرشن يمزلو تشاينا يوان بناي إثيوبيا بلاك ماركت 22 قرشن نتو 45 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان كلتا شحن كلتا 245 قرشن يمزلو مالتيو بمقصال انريو ناي انجليز باوند ستارلينج حدا باوند بناي إثيوبيا نجد بانكي 274 قرش نادري 46 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 17 شحن 446 قرشن يمزلو مالتيو باوند بناي وغاقن بانكي 279 قرشن نتوي 85 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 17 شحن 985 قرشن يمزلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 316 قرشن نتوي 78 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 21 شحن 678 قرشن يمزلو مالتيو كبرات حواتي اسكاب حزي كنريز نحنا ناي أوروبا هاقرات يمثل نيرو كأسئلنا نريو ناي عرب هاقراتي كخون قدمنا بناي عرب هاقر مسكارنا دومو لايك شر مقواركم أي ترسع مالتي كرات حواتي لايك مقواركم مرقا قزو شيرو ونقورو كامني عرب هاقر قدمنا نريو اتابع علمنا قدامي درجة تسريعات ركاب بخبار التشرف ناي كويت دينار حد ناي كويت دينار بزقارن كنتات مالتيو 526 قرشن لا 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 50 كلتن شحن 695 قرشن بزيحني هو مالتيو أزقلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم حد ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 35 قرشن نتوي 8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي دبي درهم 35 شحن ناي دبي درهم 35 شحن 8 قرش يمزلو ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرشين 3 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي دبي درهم 36 شحن 3 قرشين يمزلو مالتيو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت 34 قرشين ندوي 85 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي دبي درهم 34 شحن 85 قرشين يمزلو مالتيو كتقلنا نريو ناي سعود عرب ريال حد ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 35 قرشن نتو 05 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعود عرب ريال 35 شحن 5 قرشن يمزلو مالتيو ناي سعود عرب ريال بناي أمهارة بانكي 36 قرشن 10 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعود عرب ريال 36 شحن 10 قرشن يمزلو ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت بزقرم كونتات 40 كلتن قرشن نتوي 9 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعود عرب ريال 40 كلتن شحن 9 قرشن يمزل كبرات حواتي أنا بزمن قد زندحر أخيرو نا 5 قرشي نا 45 قرشي متاوسة زي أوريو أبز حز كزي تزيد حولي يمرز نشتهي الرقاق عمو ويكون صغير دعمي ويكعني زرو حديو ندحر أو إثيوبيا وسيركم منهم زي تقولوا هاينكم ندحت أماد هاين جنزبكم بريال حزو ومك أسيلكم تحولوا كم ناي حسب مالتي كبرات حواتي قتيلنا نريو ناي أمار ريال يكهون حد ناي أمار ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت 419 قرشن نت 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أمار ريال 41 شحن 957 قرشن يمزلو مالتيو بمقصال نريو ناي جوردان دينار حد ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 327 قرشن نتوي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 20 شحن 20 شحن 750 يمزلو مالتيو بمقصال نريو ناي بحرين دينار حد ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 427 قرشن 8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 40 شحن 780 يمزلو مالتيو قازلنا نريو ناي تركي ليري حد ناي تركي ليري بناي إثيوبيا بلاك ماركت 14.08 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تركي ليري 408 يمزلو مالتيو قازلنا نريو ناي جبزي إجيبتشن باوند
ሓደ ናይ ግብፂ ኢጅፕሽን ፓውንድ ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት 3 ቅርሽን ነጥቢ 16 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ግብፂ ፓውንድ 316 ቅርሽን ይመጽሉ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ሰኑ 16 ወይ ከዓ ጁን 23 ብከምዚ ክሽረፍ ውዒሉ ኣነ እውን ናባኹም ከብሎ ናባኹም መቢለ ይኒኹ ማለት እዩ። እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ዝተኸታተልኩም ካብ ልብና መስገንኩ ክብራት ኣሕዋተይ ላይክ ሸር ምግባር ኣይትረስዑ። أنا خا بتعمي يسفتوكم من زخركم من سسنايو باي باي.